السلام عليكم. اليوم غنديرو flan بالبيض. المقادير اللي عندنا، عندنا الكريمة سائله ديال الطبخ، عندي ثلاثة البيضات، عندي نكهة ال vanille، عندي جبن ابيض بلا ملح، عندي حليب هذا مركز غير محلى لان هذه خصها تكون صحيه، عندي حليب عادي. وبالنسبة لل sirop عندي فيه flan وعندي érythritol وعندي كاس ديال الماء. ايوا على بركة الله غادي نبداو ان شاء الله. اول حاجة غنبداو بها هي ال sirop. غنديرو كاس ديال الماء، ها هو اللي عندنا، وغنزيدو عليه هذاك ال flan chinois لانه حتى هو فيه السكر، باش ديري شي حاجة اللي هكا صحيه، يعني حتى هو فيه السكر هو اللي غنستعملو. انا غندير ال sachet كاملة، غندير تقريبا معلقه كبيرة تاع ال érythritol، يعني ممكن تعوضيها بالعسل صراحة هي تقريبا صافي. ونديرو على نار مهيله وغنخليه حتى يتجمع شوية باش نديرو في القاع ديال ال moule. ها هو غنبقى نحرك فيه حتى يعقد شوية. غادي كنبداو بالبيض، كنديرو ثلاثة البيضات اللي عندنا ونزيدو عليها كاس الحليب، درت فيه قبصه تاع الملحة صافي. كنبدا نخلط بالخلاط الكهربائي. غادي نزيد الكريمة السائلة ديالي ونزيد نخلط مازال. نزيد شوية ال érythritol ونكهه ال vanille اللي عندي باش كتعطي واحد النسمه زوينة صافي. وتنزيدو الحليب المركز المحلى، ها هو. ماشي محلى، عفوا ماشي محلى، غير محلى، انا ما كنستعملش محلى. كنزيد الجبن ها هو صافي، ونرجع نطرب مزيان داكشي جانب العناصر. ها هو كما تتشوفوا جانسوا العناصر، يعني بحال طحنت داكشي داك الجبن اللي فيه صافي، هو دخل مع الخليط. ها هو ال moule هادشو بالزبده، ها هو غنحط دابا نكب هذاك ال sirop ديالي، ها هو كي ولا شي، ها هو نكبو هنايا في سميتو ونزيد عليه الخليط ديالي اللي صايبت، ها هو صافي نخليه يطيب. دابا غنديرو في الماء مغلي وغنديرو يطيب في الفران. ها هي ملي خرجت من الفران، ها هي كي جات باينة فيها لذيذة. دابا غندخلها الثلاجة واحد المدة عاد باش نخرجها باش تشد في راسها. ها هي خرجتها من الثلاجة وزوقتها بال confiture حتى هو بدون سكر، راه حاطه عندي في القناة، يعني حتى هو يعني كلشي فيها صحي، كتزوقوها بداكشي اللي عندكم، يعني صحية صراحة، ممكن تاكليها وبضمير مرتاح. يعني حنا الناس اللي دايرين الريجيم ممكن حنا ناكلو flan بحالنا بحال الناس الاخرين، يعني ما تحرميش راسك من شي حاجة اللي انت كتعجبك. وانا من العشاق ديال ال flan، وبالاخص هذا ال flan ديال البيض تيحمقني. ها هي قطعتها كي جات يا سلام صراحة، كيبارد في هذا الصيف، كنتمنى تجربوه، زعما رائع، تحلية رائعة وفهمتي، وكتكال وانت مرتاح، يعني ما غادي لا في الوزن لا في والو. صحة والراحة.